سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أدعو الله لكم بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة. اليوم نتعلم دمج الألوان بطريقة رائعة، وكيفية رسم هذا المنظر وإنشاء هذا المنظر من البداية خطوة بخطوة إن شاء الله تعالى. ده المنظر اللي هنرسمه النهاردة. خد بالك، شوف السماء مضيئة إزاي، وتعالوا نشوف أنشأنا هذه الألوان وهذه الإضاءات. إضاءات السماء وتدريج اللون الرائع اللي احنا شايفينه ده من بين فروع الأشجار بلون مبدئي، لون كحلي فاتح، مكون من الأزرق والأحمر، قليل جدا من الأبيض. وبدأنا السماء من أعلى، فتحنا اللون شوية، زودنا الأزرق والأبيض شوية، وهنفتح درجة كمان. طبعا أنا بحط أماكن الإيه الدرجات اللونية، وبالأبيض تحت كده المنطقة دي هتكون مضيئة. وضعنا كل لون في مكانه، وشوف الدمج هيكون ازاي. هكذا هيديك تدريج لوني، إضاءة خافتة من الأسفل، وظل من أعلى. ونبدأ ندي درجات لونية أخرى باللون الكشميري من تحت كده. اللون هذا كشميري، ده أبيض وأحمر وطبعا عليه قليل من الأزرق والأصفر، ومن تحت بالأصفر الجملي والأبيض. ونبدأ ندمج الألوان برضو مع بعضها. طبعا السما لسه مش فاتحة، ولكن احنا عاملين الأضواء دي، عاملين اللون الداكن المدخن ده حتى تظهر عليه الإضاءة بعد ذلك. شفت؟ وباللون الأصفر الحمصي المائل للبرتقالي ادينا الأفق، وبلون أصفر فاتح جدا نبدأ ندي الإضاءة بشكل مبدئي، وبعض الضربات وكأنها سحب من بعيد المضيئة. ولسه هنضيء على السماء دي بلمسات الآخر. طبعا السماء شكلها لسه مدخن ولسه مش مضيئة كما ينبغي. بعد ما تاخد الألوان القريبة وهذه الدرجات اللونية هتظهر من بين أغصان الأشجار اللي هنرسمها بشكل رائع جدا. كنا الأول بندي إضاءة شديدة جدا في السماء، وممكن نبين اللون البرتقالي أو اللون الأحمر أو حتى اللون الأزرق بشكل شاذ، ويعني بصورة واضحة. فكانت الألوان مش بتظهر معانا، أو الآخر بتديك نتيجة مش مقبولة. حاسس إن الألوان فيها مبالغة، حاسس إن الألوان مش مقبولة. ولكن هذه الدرجات اللونية كما قلنا من قبل، يعني بنستعمل الألوان، ولكن مش بنستعملها بصراحة. يعني اللون الأزرق ما ينفعش تحطه بصورة واضحة. اللون الأصفر نفس الكلام، حتى اللون الأحمر خليناه كشميري زي ما شفنا. فالألوان محتاجة تكون إيه، يعني مركبة. لازم تنطفي الأول قبل ما تشتغل بالألوان، ما تكونش الألوان صريحة. ولو تفتكروا قلنا إيه، نعمل رصاصي وبنلون الرصاصي بالألوان اللي إحنا عايزينها. يعني الرصاصي بنلونه اليم الأحمر، الرصاصي بنلونه اليم الأزرق، الرصاصي بنلونه اليم الأصفر. الرصاصي ما بيخليش الألوان صريحة، بتظهر في الآخر بشكل رائع جدا وتديك ملامح رائعة جدا بالنسبة لدرجات الألوان في المنظر اللي انت بتعمله. طبعا احنا عملنا السماء وبدأنا نعمل بعض القطع الجبلية البعيدة
عليها الأشجار من بعيد، وخدت اللون البني اللي فيه البرتقالية، لأن المنظر طبعا منظر غروب. وهنبدأ ننشئ الأشجار القريبة هنا. الأوراق مبدئيا هنديلها إضاءة من النص كده، وهتبقى مظللة جدا من الأعلى. الإضاءة اللي في النص دي هتديك عمق، وكأن المنطقة متأثرة بإيه؟ بحرارة الشمس، وبهذه الأجواء التي سننشئها إن شاء الله. ولابد أن تعرف كرسام أن إضاءة السماء ما بتظهرش لوحدها. إضاءة السماء ما بتظهرش بألوان السماء لوحدها، ولكن بتظهر بالعناصر اللي بتترسم في المنظر. شفت؟ هتلاحظ إن أنا كل ما اتجهت ليم الإضاءة زودت اللون البرتقالي، يعني البني بيتحول للون البرتقالي كل ما اتجهنا للإضاءة. وكذلك فروع الأشجار اللي هنرسمها هتاخد برضو يعني إضاءة من ناحية الشمس بشكل واضح، وده اللي هنشوفه إن شاء الله. فالعناصر دي وبالإضاءة اللي احنا بنعملها دي كلها بتدينا لون السماء المقبول، والإضاءة المقبولة في السماء، واللي بتعبر عن هذا الجو وهذا الوقت. يبقى السماء لوحدها مش هي اللي بتظهر الحرارة والأجواء اللي احنا عايزينها، ولكن بيساعدها العناصر اللي احنا بننشأها زي الأشجار والنباتات. وحتى إذا كانت الصخور الصغيرة اللي على الأرض أو الطريق نفسه بياخد نفس الإضاءة، كلما يعني اتجهنا ناحية الإضاءة وظل بعيد عن الإضاءة، فده كله بيشكل معاك الأجواء اللي أنت عايزها. تلاحظ حتى في الأرضية اللي احنا عملناها فيها البني والبرتقالية، وحتى الجزئية اللي على الشمال دي كمان تاخد ظل تحت داكن جدا، والأطراف هتاخد برتقالي خفيف، وتطلع ليم السما كده مع الفروع كما قلنا. هتظهر أجواء رائعة رائعة إن شاء الله. تابعوا معايا ولاحظوا هذا الأمر. ده اللون الداكن، وأطرافه من أعلى هتكون باللون البرتقالي. وهنا بعض الكتل النباتية شكلت ظل، وأطرافها من أعلى هتاخد باللون البرتقالي أيضا. وكل حاجة بنعملها في الوقت ده هيكون لها ظل من خلفها إن شاء الله. الأطراف باللون البرتقالي اللي فيه الأحمر زيادة شوية. شفت الأجواء بتظهر إزاي بالعناصر المساعدة، مش السماء لوحدها. احنا عملنا التدريج اللوني في السماء، يعني قد يكون مش مقبول بالنسبة لك في البداية، ولكن بعد وضع هذه العناصر بتساعدك أو بتساعد المشاهد إن هو يعني يحصل على الأجواء، أو يعيش الأجواء اللي إيه اللي إحنا عايزينها. وده هيبان أكتر بعد إنشاء بقية الأشجار، وبتاخد نفس الفلسفة ونفس الظلال والأضواء. ولكن قبل إنشاء الأشجار القريبة بننشئ بعض الأشجار البعيدة اللي هي هتبان من بين الأشجار القريبة. بننشئها بشكل سريع بلون بني، ولكن لون بني مناسب، تاخد أضواء أيضا هذه الأشجار البعيدة.
وبعد كده هننشئ الأشجار القريبة، فهتظهر السماء ودرجات السماء اللي احنا عملناها دي من بين الفروع والأغصان بشكل رائع جدا. وده من خلال الخطوات اللي احنا بدأناها. الجزئية دي أنا اديت لها إضاءة شوية، وهبدأ أدي بعض الفروع الأشجار هكذا، يعني جزء مضيء من خلف هذه الكتل الشجرية. ونبدأ نرسم الأشجار القريبة. بنبدأها بلون غامق برضو، اللون البني الغامق، وممكن اللون الأسمر كمان. وبندي الأضواء بتاعتها الآخر من الناحية اللي هي اليم الشمس يعني. هكذا. ونلاحظ أمر مهم جدا، إن الشجرة الأبعد بنديلها اللون أضعف شوية، البني. تلاحظ إن البني فاتح شوية، أما الشجرة القريبة أو الأشجار القريبة بتاخد البني الغامق، أغمق شوية. لاحظ هذه الدرجات، فهي مسؤولة عن البعد والإحساس بالبعيد والقريب. والشجرة المتأخرة دي بنديلها سريعا كده باللون البرتقالي، بننتهي منها علشان لما نرسم الشجرة القريبة نرسمها واحنا مرتاحين. مش دايما بندي، بالنسبة للأوراق مش دايما بندي الغامق وبعد كده الفاتح، لا، أحيانا بندي الفاتح الأول والإضاءة الأول وبعد كده الظلال. وخاصة في الأطراف، أطراف الأشجار اللي بينها متخللات، بندي طبعا الإضاءة ورا في الخلف، فبندي الأوراق المضيئة الأول، وبعد كده بندي الأوراق المظلمة أو المظللة كل ما اقتربنا هنا. أما لو كانت الإضاءة في الجنب أو هكذا، فبندي ظلال وبعد كده الأضواء. إلا طبعا في الكتل اللي تحت، اللي هي الكتل اللي ما فيهاش متخللات تحت دي، بندي الظلال الأول وبعد كده الأطراف بتاخد باللون الفاتح، لون الإضاءة. تابع معايا ولاحظ إنشاء الفروع، فروع الشجرة دي. كل الفروع بتنشأ بهذه الطريقة، يعني فيكون بنبدأ بالفرع تخين وسميك، وبعد كده كلما اتجهنا للأطراف الفرع بيكون أدق، وكذلك الفروع اللي طالعة منه. هنا بندي الأوراق المظللة إزاي بعد ما ادينا الأوراق المضيئة اللي ورا، وبنزود سيقان الأشجار القريبة دي، بنخلي الألوان أقوى فيها. اللون المضيء مضيء جدا عن الخلفية، وأيضا اللون الداكن المظلل بيكون مظلل جدا لدرجة إن احنا ممكن نوصل للون الأسود. الآن بندي ظل خلف الشجرة القريبة دي، وكل الشجر ده هياخد ظل خلفه كده إن شاء الله بنفس الطريقة. وحتى الجزئية الشمال دي هتاخد ظل أيضا. تابعوا معي. والإضاءات دي هتزيد واحدة واحدة
واحنا شغالين كل ما تنشف ازودها اضاءة شوية لحد ما تظهر مضيئة جدا جدا. الشجرة اللي على الشمال نفس الكلام. الشجرة اللي في وش الشمس دي بتكون يعني بالذات القريبة، بالأخص الأشجار القريبة بتاخد لون داكن جدا. الشجرة البعيدة دي هنخلي لونها مضيء أكتر وأفتح أكتر. وهتلاحظ معايا إن احنا بنضيء الشجرة من الجزء اللي تحت ده اللي هو أمام الشمس مباشرة. هندي إضاءة في كل الأشجار اللي أمامنا دي من الجزئية اللي من أسفل، يعني هنزود الإضاءة جدا. وهنا طبعا الأطراف كما قلنا باللون البرتقالي اللي فيه الأحمر زيادة شوية، بندي الأوراق المعرضة للضوء. فده يعني اللي بيحسسك بهذه الأجواء وبيحسسك بإضاءة الشمس بهذه الطريقة. وهنا الأطراف نزودها أيضا باللون البرتقالي والأحمر. كل الأطراف ساخنة بالألوان الحرارية، الحرارة، اللون البرتقالي، هكذا. لتظهر السماء من بين هذه الفروع وهذه الأوراق بهذا الشكل الرائع. شفت درجات ألوان السماء؟ بدأنا نشعر بيها، بدأت تبدو بشكل تاني غير لما كانت السماء لوحدها. رسمنا الأوراق المتأخرة باللون البرتقالي الفاتح، والآن بنرسم الأوراق القريبة باللون الداكن المظلل ظهرت بهذا الشكل الرائع. كلما نزلنا لأسفل كلما اقتربنا من مصدر الضوء، بنخلي الأوراق فيها الإضاءة متأثرة بالحرارة، هكذا. وما تنساش إن احنا لسه هنزود الإضاءة جدا على فروع هذه الأشجار، هتبدو بشكل رائع إن شاء الله. والآن نبدأ في رسم الطريق. والطريق طبعا هنسيبه مضيء جدا ما عدا الجزئية اللي ورا الأشجار اللي على الشمال. الجزئية القريبة من الشمس مضيئة، أما الجزئية خلف الأشجار هنا هتكون مظللة. بنزود الظل شيئا فشيئا لحد ما يكون الشكل مقبول، هكذا. تابع معايا ولاحظ.
وأيضا هنا ظل الأشجار المتأخرة. والآن هنزود الأضواء على الفروع نفسها هكذا، وهنزود الإضاءة مرحلة مرحلة، شيئا فشيئا، لحد ما ندي لسعة ضوئية أو خط ضوئي عالي جدا في الجزء القريب من الشمس. هكذا باللون الأصفر. ولسه طبعا هندي آخر خط بأعلى ضوء باللون الأبيض. الجزء الأسفل من الشجرة كما قلنا هو أقرب منطقة للإضاءة، والجزئية دي اللي هيكون فيها الشمس الآخر بالنسبة للسماء. قلنا في البداية أن السماء وألوان السماء مش مسؤولة عن إظهار هذه الأجواء، أجواء الغروب لوحدها، ولكن بتظهر إضاءة السماء بشكل واضح لما بنعمل أو بنرسم العناصر كلها مضيئة بهذا الشكل. دي كانت الإضاءات الأعلى بالنسبة للفروع، وأيضا إضاءات أعلى بين الأشجار وبعضها على الأرض نفسها في الأجزاء اللي ما فيهاش ظل. وأيضا الإضاءة الأعلى في السماء نفسها، هذه الجزئية فيها الشمس أهو، وبعض الإضاءات على السحب بشكل سريع لنصل لأعلى إضاءة الآن، ولنصل لنهاية منظرنا ورحلتنا. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا. في الختام دعواتي لكم بالنجاح والتوفيق وسعادة الدنيا والآخرة، اللهم أمين. وبفكركم بالإعجاب دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم، وبتفرحنا جدا تعليقاتكم وهذا التفاعل الكريم. بارك الله فيكم، لكم تقديري ومحبتي ودعائي، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.